السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا في محل طيور في الطائف. هذا اليمام، وهذا الاسترالي، يقولوا له باجي برضو. وهذه الزيبرا، سبحان الله الوانها حلوة. هذا الكنيو، هذا الفيزنت، هذه البغبغانات عاد معروفة. هذا الوز سبحان الله من النوادر، سبحان الله حجمها كيف، شكلها جدا جميل ما شاء الله تبارك الله. ثعبان الأصلة من الثعابين الغير سامة. عندهم ما شاء الله تشكيل حلو. هذا برضو استرالي. هذا السلاحف الجبلية. هذا السنجاب الأبيض. هذه السلاحف البرمائية، تمشي في الموية تعيش، وموية تكون وسط كذا وفي الرمل عادي، لكن هذيك ما تستحمل الموية. خشينا دحين قسم الاسماك ما شاء الله. هذا سمك المولي، سمك يعني مسالم على شرس، يعني زي اسماك الفش، ينتفها من ديله لين يقتلها. هذا السكلت الصغير البين وعيون حمر. هذا بالون مولي. هذا السلف الجوار. هذا سمك التمساح له 50 سنة بعدين. هذا اسماك الفش. هذه طبعا من الاسماك جدا مسالمة، تعيش بدون اكسجين. هذه برضو نفس النوع، اسماك حلوة، اسماك دلع مسالمة جدا، تحط معاها اي سمك عادي. هذه برضو شوف اللون الذهبي، الوان يعني فيها الوان جدا حلوة. هذا السمك المفترس اللي هو السكلت والأوسكار يعني هو أنا بالنسبة لي من أجمل الأسماك، سمك جميل جدا. هذا هو برضه السكلت أنواع كثيرة. هذا برضه السكلت البينو ما شاء الله حجمه حلو.